السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في لاشين ديالكم بارلي اون فرونسي سي فاسيل. الوغ في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نخدموا على واحد المجموعه ديال الاسئله اللي خاصه بلو شابيتر 9 ان شاء الله. دونك حاولوا انكم تتبعوا معايا لا فيديو كامل باش تاخذوا واحد المجموعه ديال المعلومات ان شاء الله اللي غادي تفيدكم باش الى طاح ان تكست من لو شابيتر 9 في الامتحان الجوي ان شاء الله تلقى عندك واحد لو باجاج اللي ممكن انك تخدم به. Allez-y, on commence. Première question. Quelle était, d'après Rahma, la cause de la maladie de Sidi Mohamed? يعني شنو هو السبب ديال المرض ديال سيدي محمد بالنسبة لرحمة؟ الوغ غادي نعاودو نرجعو لو 8 شابيتر. كنا شفنا بانه في لو شابيتر 8 سالينا بالمرض ديال سيدي محمد. قلنا بان سيدي محمد يعني كان مريض في لافان ديال هاد لو شابيتر. قلنا كان عنده دو لا فيevre اي لو فوميسمون، يعني كان عنده شويه ديال الحمى والتقيؤ. فوالا دونك بالنسبه للرحمه السبب الرئيسي ديال المرض ديال سيدي محمد هو لو فخوا يعني البرد. Pourquoi le narrateur qualifia-t-il le dîner de ses parents du plus triste de leur vie? هنا قال لنا علاش لو ناراتور وصف العشاء ديال الاباء ديالو يعني الابوين ديالو باحزن عشاء لو بلو تريست دو لور في. سي بارون نو مونجي با يعني سي بارون ما تياكلوش، الاباء ديالو ما تياكلوش. اي نو بارلي با ما كيهضروش. Quel indice donne à Zoubida le pressentiment d'un grand malheur? Quel indice يعني شنو هي الاشاره اللي تعطات لزوبيدا اللي عطات لزوبيدا بانه داك الاحساس القبلي لو بريسونتيمون، الاحساس القبلي بانه كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك. لا ديفيكولتي اكسبريمي بار سون ماري دافوار دو سكر جو ميكسكوز اي دو تي. هنايا الصعوبه اللي تكلم عليها الزوج ديالها بانه راه صعيب عليهم انهم يوفروا من بعد شويه ديال السكر و اتاي الشاي. Quelle était la cause directe des difficultés du père du narrateur? هنا قلنا اشنا هو السبب الرئيسي ديال الصعوبات ديال لو بير. لا بيرت دو سون كابيتال، لا بيرت يعني الضياع، لو كابيتال هو راس المال يعني هنا ضاع ليه راس المال ديالو. Dans quelles circonstances عبد السلام avait-il perdu son capital؟ هنا قلنا اشنا هما الظروف اللي ضاع فيها راس المال ديال الاب ديال لو ناراتور يعني لي سيركونستانس هما الظروف. il a perdu son argent dans la cohue des enchères وحيك يعني هنا il a perdu يعني ضاع ليه راس المال ديالو اللي هو راس المال في السوق ديال الحيك. Que comptait faire le père du narrateur pour régler ses problèmes d'argent؟ يعني هنا اشنو قرر الاب يدير باش يحل المشاكل ديالو؟ travailler يعني قرر انه يخدم. Quel genre de travail عبد السلام comptait-il faire accomplir pour résoudre ses problèmes؟ يعني هنا قلنا شنو هو النوع ديال الخدمه اللي قرر الاب انه يدير باش يحل المشكل اللي عنده. مواسونور يعني هذه هي الخدمه اللي قرر انه يدير، يعني غادي يمشي يخدم في الموسم ديال الحصاد يعني مواسونور هي حصاد. 8 ومعلم عبد السلام avait-il l'intention de travailler et pour combien de temps؟ يعني هنا قال لنا معلم عبد السلام ou avait-il l'intention يعني فين كانت عنده النيه انه يمشي يخدم و شحال ديال الوقت. aux environs de phase pendant un mois. aux environs les environs هما النواحي ديال فاس مده شهر. quel était selon Zoubida la cause de leur malheur؟ يعني هنا شنو هو السبب ديال الحزن ديال الاسره بالنسبه لزبيده؟ لي براسلي يعني لي براسلي اللي شرا لها الزوج ديالها كما شفنا في لو شابيتر 8 بان الاسره كامله مشاو لو سوق دي بيجو pour acheter des bracelets à لاله زبيده. وهنا وقع واحد الشجار بين المعلم عبد السلام و لو كورتيي يعني الدلال لانه بغى يحاول انه يطلع الثمن ديال هذوك لي بغاسلي وسيد يعني شاف بانه بغى يتلعب به. فوالا من بعد تخاصموا بيناتهم ولكن لي بغاسلي جاوهم الزوج في الاخر هي ما بغاش تاخذهم يعني قالت بانهم هذوك نادير شؤم يعني منحوسين. Que comptait faire le père du narrateur des bracelets considérés par Zoubida comme maudits؟ يعني هنا اشنو قرر الاب يدير بهذوك لي بغاسلي اللي لاله زبيده كتعتبرهم comme maudits يعني ملعونين c'est-à-dire qui ont de la malédiction يعني اللعنه. les vendre
pour que sa famille se nourrir pendant son absence. Les vendre يعني انه بغى يبيعهم باش الاسره ديالو تلقى ما تاكل se nourrir في الوقت ديال الغياب ديالو pendant son absence يعني خلال الغياب ديالو. En quoi se résuma le bagage emporté par le père du narrateur يعني هنا قلنا فاش تلخص داك المتاع ديال الاب ديال لو ناراتور يعني المتاع اللي غادي ياخذ معاه اون ساكوش يعني واحد شاكوش اون فورش يعني واحد الاداه اللي تيخدموا بها في الفلاحه راه عندها واحد لا فورم ديال فورشيت الشكل ديال فورشيت ان ساك اون بلاستيك. De quoi Zobida avait-elle rempli le sac en toile de son mari يعني هنا قلنا باش زبيدة عمرات لو ساك ديال الزوج ديالها de provision يعني المؤونة التموين اللي غادي يحتاج. 13 quelle sensation fait naître le départ du père chez le narrateur يعني هنا قلنا اشنا هو الاحساس اللي ولدت المغادرة لو ديبار يعني ديال لو بير بالنسبة لسيدي محمد. La sensation d'être devenu orphelin يعني الإحساس أنه ولا يتيم orphelin يعني يتيم. Que représentait le père pour le narrateur et sa mère يعني هنا قال لنا أشنو كيشكل الأب بالنسبة للناراتور et sa mère. La force يعني تيشكلهم هو القوة. L'aventure يعني المغامرة. La sécurité يعني الحماية. La paix السلام. 15e question. Quand Sidi Mohamed avait-il retrouvé sa santé يعني هنا امتى بدا سيدي محمد تيلقى الصحة ديالو يعني هنا قالوا لنا يعني هنا امتى بدا كيتشافى le matin juste après le départ de son père يعني في الصباح اللي من بعد ما مشى الاب ديالو. Quelle interrogation obsédait le narrateur après le départ de son père هنا قلنا quelle interrogation c'est-à-dire la question ou bien الاستفهام اللي كان عند le narrateur من بعد المغادرة ديال الأب ديالو. La durée d'un mois يعني المدة الزمنية ديال شهر. Quelle réponse octroya Zubida à l'interrogation de son fils sur la durée d'un mois يعني هنا قلنا اشنا هي la réponse يعني الجواب octroya c'est-à-dire octroyer يعني منحة اللي منحت زبيدة لولدها بالنسبة لا كيستيون يعني السؤال اللي طرح عليها على المدة الزمنية ديال شهر لأنه ما كانش عارف شحال المدة ديال الشهر. Pour eux يعني بالنسبة لهم un mois serait une éternité يعني شهر بالنسبة لهم غادي يكون واحد يعني واحد الحاجة اللي هي دائمة أبدية une éternité يعني أبدية ولا دائمة. En quoi s'était transformée la boîte à merveilles du narrateur après le départ de son père يعني هنا قلنا لاش تحولات لا بواط ا ميرفاي ديال الناراتور من بعد المغادره ديال الاب يعني هنا ماشي تحول اللي كاين لا هذا هي تحول اللي هي اللي هو ايماجينير يعني في ليماجيناسيون ديال لو ناراتور لانه ديجا شنا في لي كاركتيرستيك ديال لو ناراتور سي ان انفون ريفور يعني واحد لونفون اللي كيحلم بزاف كي ايماجيني بزاف دونك هذا هي في الحلم ماشي حقيقه. en un cercueil يعني تحول لواحد التابوت هكا تحولت لا بواط ا ميرفاي. 19 pourquoi la santé de Sidi Mohamed s'est-elle dégradée de nouveau هنا قال لنا علاش الصحة ديال سيدي محمد عاودت تدهورات من جديد. à cause de la peur يعني بسبب الخوف. quand sa mère l'avait laissé seule dans la chambre يعني الأم يعني بسبب الخوف ديالو فاش خلاتو الأم ديالو بوحدو في الغرفة. dans quel but لالا زبيدة rendait-elle visite avec son fils à لالا عيشة يعني هنا قلنا شنو هو الهدف علاش لالا زبيدة هي والابن ديالها مع الابن ديالها مشاو عند لالا عيشة pour aller consulter un voyant pour aller consulter يعني الاستشارة استشير un voyant يعني شواف يعني بغاو يمشيو يستشروا واحد الشواف. comment se nommait le frère que les deux femmes prévoyaient de consulter et quelle était sa particularité يعني هنا قال لنا اشنو سميت هذاك لو فقيه اللي مشاو عنده العيالات بجوج باش يستشروه واشنا هي الخاصيه ديالو يعني شنو هي الحاجه المميزه ديالو كيتميز بها. سيدي العرافي هذا هو لو نو ديالو صابيل سيدي العرافي ان افوغل يعني هذاك شواف كان بصير يعني ما تيشوفش. دونك نتمنى انه الاسئله مع الاجوبه ديالهم تكون
فاتكم ان شاء الله وتفيدكم ان شاء الله في لا بريباراسيون ديال الامتحان الجهوي. وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتخليو لينا ان كومونتير بور نوز انكوراج.